جول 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 جول. يما ما هو ذا يما يو جن يرفض ما هو ذا ابني مالك صلى على النبي ما ذا الحق خرج العب خارج الله لا وفقك. كيف حالك يا جدة؟ ميت أنا فجعتني الله لا وفقك مالك؟ ما بالله أمارس رياضتي اليومية. ما بالله أمارس رياضتي اليومية. تمارس جدتك فوق ظهرك يا ابني خرج خارج العب خارج لا تلعب شينا. أنا راكدين تزعجني هنا خرج. وأنا في بيتي أو ممنوع؟ لا مش ممنوع بس يعني دحين أنا راكد احترمني أكل شينا أكبر من أمك. اخرج العب خارج يعني ادمان الشوارع ولا حقكم ذا البكاء. والله غصب عني لكن انا معي مباراه قمه لازم اتمرن لازم. يا ابني فلخت راسي فشخت ام المخ حقي. اخرج العب خارج انا بدالك لا تخلينيش اكون اصطبح بك. اخرج يا جده ما ينفع عشان انا معي بطوله مهمه ولازم اتمرن من اليوم هنا يعني ما تشلها هنا ضروري. لا كذا انت باين انك مرسل من بنت الذين دي ودحين ما تشمني ولا شيء جالس تريض او ازعجناكم ولا شيء تريض ازعجتني دحين يا ابني اشتخرج ولا لكم اصابح ابوك صابحي من كيف صابحي من شكلك ما تعرف ايش تلعبي كره قومي وانا اوريش قومي أها قوم يلا أنا ما أعرفش ألعب أبداً ها أبداً يعني حتى يا ابني أنا أجوز أكبر من أمك كيف كان يلعب معاك كيف أفعلش ما أفعلش كاس كيف قولوا لي أخرج خارج الله ذا حمد شاي ابني تعرفي تلعبي شا تخليني أرقد ولا ذا حين وقت لعب تعرفي تلعبي ولا لا يا ابني أنا أجوز كبيرة ما أعرفش ألعب وريني يلا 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 العب أنا وأنت شاي ويلا من عيني شا العب أنا وأنت خليك مركز معي مركز شوفه مركز اشوت لك اقوى شوته اشتي اقوى شوته عندك مثل حق ميسو احسن من ميسو يلا بسم الله انت جاهز جاهز بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هيا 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 يلا هيا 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 يلا هيا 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 انا بس هتلعبي هيا ها انا اللي انت اللي المفروض تشوت ها يلا ها يلا هيا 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 هذا الكره اذا ما دخلت ريانها اذاها موجوده اوه نسيت عمشه والله ان انت عمشه يلا مره ثانيه يلا واحد هيا هو الله يعني مالك تلعب الا عندي ها مالك يا مالك تلعب الا هنا الله بطل اعتزل ما عاد استجل يلا خرج خريت عينك يا جاي العب هنا باي لا حول ولا قوة إلا بالله.